ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو جديد. معلش ان انا بضيف لك الجزء دوت وانا حاليا في برنامج المونتاج. انا هسيب لك الباك جراوند زي ما هي، تمام؟ لان اكتشفت مشكله بسيطه جدا في الصوت، وهو صوت الفيديو اللي انت هتتفرج عليه حاليا. فيه شويه خروشه بسيطه. ده حصل بسبب الهواء بتاع المروحه مع هواء المبرد اللي انا حاطه جنبي يعني، وان انا شلت فلتر المايك. فمعلش بعتذر منك لو سمعت شويه خروشه في الصوت، هتجيلك مع كل مثلا قطعه كلام. فانا هحاول اظبطها على قد ما اقدر. انا حاطط لها كذا فلتر بس لقيتها برضو مش ظابطه 100%. فبعتذر لك من دلوقتي عشان لما تدخل جوه الفيديو ما تتفاجئش. طيب الحمد لله ان المشكله دي حصلت في بارت واحد من 10 اجزاء انا مصورهم. هي مشكله، هي الجزء ده بس اللي حصل فيه المشكله دي، لان ده الجزء ده اللي انا كنت شايل فيه الفلتر. طيب باشمهندس، الفيديو ده انت منزله وانت بتقول دلوقتي ان ده بارت من وسط 10 اجزاء هينزلوا. فين بقى ال 10 اجزاء؟ ال 10 اجزاء ان شاء الله هنزلهم بعد ما الفيديو ده يوصل 1000 مشاهده. يعني الفيديو ده لو وصل 1000 مشاهده انا هنزل باقي ال 10 اجزاء. الكلام ده لمين؟ الكلام ده للشباب بتوع البابليك، عشان دول مش معانا في الكورس. الشباب اللي معايا في الكورس هينزل لكم ال 10 اجزاء كاملين كده كده في قلب الفولدر اللي بينزل لك فيه فيديوهات الكورس. طيب بالنسبه للشباب بتوع البابليك، انا مش بعمل كده والله العظيم عشان اخد منك فلوس او اي شيء، اقسم بالله ابدا. بس انا عايز اشوف اقبال على الفيديو. عملت لايك وكومنت ده من كرمك ومن ذوقك، وعملت سبسكرايب في القناه ده من ذوقك. بس انا الشرط الاساسي اللي انا حاطه عشان اكمل باقي الاجزاء ان انا يبقى المشاهدات عاليه. طيب مش عايز مشاهدات فيك، مش عايز حد يسود لي مشاهدات باي حاجه، لا انا عايز الناس اللي تدخل تبقى ناس مهتمه جدا. فانت لو تعرف جروبات واستفدت فعلا، يا ريت تشير الفيديو ده مع الناس ديت، او تشيره مع اصحابك اللي شغالين في نفس المجال. بلاش تخلي الفيديو يقف عندك، عشان الفيديو ده متعوب عليه جدا. وبقول لك ان هو فيديو واحد 10 اجزاء، فحرفيا انا تعبت فيه. تعبت عشان اجهز لك الداتا، تعبت عشان اعمل لك فيه المحتوى. والحمد لله انت شفت منظر الاغلفه ومنظر الشغل اللي بينزل. فهو كل ده مشروح هنا، غير بوسترات السوشيال ميديا، غير كل الكلام ده هتلاقيه مشروح في الفيديو ده. فاتمنى اتمنى اتمنى ان انت تعدي الفيديو ده على كله عشان ما اطولش عليك كتير. كده شرطنا الوحيد 1000 مشاهده على الفيديو، هكمل بقيه الاجزاء. بالنسبه للشباب بتوع البرايفت، استنى مني باقي اللينكات في نفس اليوم ان شاء الله. وبس كده يا شباب، انجوي مع الفيديو. وبعتذر تاني على مشكله الصوت، بس والله ما خدتش بالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو جديد. وحشتني اول مقدمة دي، لان بقالي كتير جدا موقف فيديوهات لدرجة ان انا نسيت اني بصور ازاي. فمعلش اعذرنا على الغياب الطويل اللي احنا طولنا فيه دوت، واللي احنا خدناه بريك عالي قوي، تمام؟ بس والله العظيم الموضوع كان غصب عني، وكان غصب عنكم انتوا كمان ان انتوا معرفتوش تكملوا الفيديوهات. انا عارف ومقدر ضغط الكلية على الكل مبهدل الدنيا. ما تستغربش ان انا بشرح لك جرافيك وانا لسه في كلية. ما تستغربش لما اقول لك ان انا بقالي 7 سنين في المجال ده، ما تستغربش خالص، عادي جدا. تمام. وجاي النهارده اقول لك كام معلومه قبل ما نبدا الفيديو، عشان الفيديو ده هيكون ان بابليك ان شاء الله، وهيكون ليه الكل. مفيش حد هيقدر يدفع فلوس او حاجه عشان يتفرج عليه. لا، الفيديو ده هينزل للكل، لان انا الحمد لله ودي نعمه من عند ربنا، قابلت اقبال كبير جدا لما نزلت الستوري اللي انا بشرح فيها عن الفيديو وعن الكلام دوت. وناس كتير جدا قالت لي بعد اذنك يا باشمهندس خلينا الفيديو ده ينزل عشان احنا كلنا محتاجينه. فانا ما اقدرش حاجه تكون بتساعدكم ما انزلهاش. ولو انا لقيت اقبال على الفيديو ده والله العظيم هيشد في المحتوى البابليك. لكن انا بشوف قله اقبال فبشيل الفيديو. يعني لو جينا انا وانت ببصه بسيطه، لو فتحنا اليوتيوب استوديو، تمام، ونزلنا عندك هنا كده، ده اليوتيوب استوديو بتاعي انا. لو جيت نزلت في المحتوى هتلاقي هنا على فكره في فيديوهات انا كنت منزلها. كل ده انا كنت منزله بابليك، بس لما تيجي تبص لها اعلى فيديو جاب 600 مشاهده و29 لايك. فحرفيا انا كنت حاسس ان انا الدنيا مش نافعه. ما خلاص وقف يا عم البابليك، وخلينا بقى في الكورسات المدفوعه والشباب اللي موجودين، تمام. طيب اتمنى بقى اشوف منك الاقبال على الفيديو دوت. انت مش تخسر حاجه لما تعمل لايك او كومنت جميل تشجعني فيه، او مش تخسر حاجه برضو لو عملت شير او عملت سبسكرايب. كل ده اشياء مجانيه، مش هتزيدني انا بفلوس ومش هتزيدك بفلوس، بس هتشجعني ان انا اكمل لك في المحتوى ده. وبدل ما هنزل لك كل مثلا 20 سنه فيديو بابليك، لا هتلاقيني كل يوم بنزل لك فيديو ان بابليك. وبس كده عشان ما اطولش عليك، نتكلم بقى في الكام نقطه المهمين انا عايزك فيهم. الكلام دوت انا هقوله لك طالما انت دخلت الفيديو ده، يبقى هو الكلام ده بتاعك وربنا بعتني كاشاره ليك، ردا على كذا سؤال جالي، واهمهم سؤال بتاع كريم اللي هيظهر قدامك دلوقتي. كريم سالني وقال لي يا باشمهندس انا بشوفك بتنزل شغل كتير ليك على الفيسبوك، وسؤاله جميل جدا. بتنزل شغل كتير، هل بيجي لك من وراه عملاء؟ لاني جربت وما جاليش عملاء، وجيت وريتك كريم بالاثبات ان انا جالي عملاء. هو برضو كان بيتكلم وخايف ان انا اصده او كده. لا انا ما بصدش حد، والرزق ده بتاع ربنا. لما انا اوريك الناس اللي جولي، انا بوريك كده عشان اشجعك، مش بوريك كده عشان مثلا اتمنظر او الكلام ده. لا انا بوريك ان في شغل وفي ناس من ورا الحاجات ديت، عشان انت ما تحسش ان انت بتحفر في ميه، تمام. لازم عشان انت تصدق الكلام اللي انا بقوله اديك عليه دليل. ايه الدليل؟ ان انا اوريك الحاجه دي عندنا فعليا ان هي موجوده. وطبعا كل ده قبل ما يكون اجتهاد وتعب مني، او من الشغل بتاعي، او من التوزيع بتاعي، او كل الكلام ده. لا هو كله كرم من عند ربنا ورزق من عند ربنا. عشان انا اجتهدت فربنا كرمني. اجتهد يا ابني ربنا هيكرمك، تمام.
عادي لما تنزل الشغل بتاعك مره واثنين وثلاثه واربعه وما تلاقيش اي تفاعل عليه، لو دخلت عندي على البيج ونزلت سكرول شويه كده الشغل من سنه، تمام، هتشوف الشغل بتاعي. على فكره انا من سنه الشغل بتاعي ما كانش نفس المنظر بتاع النهارده، انا اتطورت كتير جدا على الفتره الاخيره، والسبب بعد ربنا واجتهادي هيرجع لكم انتوا. لان انا اللي انا اتعلمته طول مشواري وطول رحلتي ان انت لما بتلقي المعلومه لشخص ما هو بيستفيد، انت بتستفيد اكتر ما هو بيستفيد كمان، تمام. ودي الحاجه اللي انا اتعلمتها، وفعلا فعلا فعلا عشان كده كل مره ما باجي اكلمكم اقول لكم يا شباب بعد اذنكم اللي يتعلم معلومه ويلاقي حد محتاجها ما تبخلش عليه، ما تقولش طب انا دافع فلوس اشمعنى هو ياخدها ببلاش، لا، ساعد غيرك ربنا يكرمك ويبعت لك اللي يساعدك او يرزقك من حيث لا تدري بفيديو او حاجه زي اللي انت بتتفرج عليه النهارده ده. ممكن انت ما تكونش تعرف اللينك او ما شفتش الستوري او كل الكلام ده، بتعمل سكرول بالصدفه لقيت الفيديو ده، ممكن يكون ده كرم من عند ربنا ان هو يساعدك، تمام، ان هو ربنا عايزك تدخل في حاجه زي دي، تمام. عشان ما اطولش عليك في الانترو، كفايه لحد كده. يلا بينا نبدا فيديو النهارده. فيديو النهارده مطلوب بالاسم وبالعين. ومين اللي طالبه؟ لو عدت لكم اسامي الشباب اللي في الكورس، هم 90% من الشباب اللي معايا في الكورس كلهم طالبين الفيديو ده. باشمهندس فيديوهات المدرسين، كله مصر على فيديوهات المدرسين. اللي معايا في الكورس هيعرف ان احنا دخلنا الستريتور. طب يا باشمهندس انت النهارده راجع لفوتوشوب ليه؟ انا ما اقدرش اكسر لك كلمه، عشان انت دخلت وحطيت ثقتك بعد ربنا فيا وبتجتهد وبتسعى، انا عمري ما هخذلك. انت طلبت مني حاجه انا ما كنتش هشرحها وما شرحتهاش، بس انا واجب علي طالما انت طلبتها انا هشرحها لك، تمام. وبس كده عشان ما اطولش عليك. طبعا اعذرني بقى لو انا هتلجلج كتير في التصوير او الدنيا معايا تبقى متلخبطه او شفت قطات كتير، لان انا بقالي كتير ما صورتش، فالدنيا معايا ايه مش متهندله قوي. وخلي بالك انا بصور لك النهارده وبرضه انا مش محضر سكريبت كامل، لان انا حابب ان انا اشرح بالتلقائيه، لان انا اكتشفت ان التلقائيه في الشرح احسن من ان انا اكتب سكريبت. الفيديوهات اللي انا بشرح فيها بتلقائيه بلاقيكم بتيجوا تعملوا لي كومنت وتقولوا لي في البرايفت او على اليوتيوب، بتقولوا لي يا باشمهندس الشرح بتاعك طالع سهل واحنا بنفهمه، لكن لما باجي اكتب سكريبتات بتحسوا ان الكلام منقول او مكتوب على ورق، وانا مش حابب جو السكريبتات، انا بتعامل معاك بطبيعتي. نبدا انا وانت من الصفر، نبدا انا وانت النهارده في شغل النهارده. الحاجه اللي اتطلبت مني هي كالاتي. طلب مني اول حاجه اغلفه المدرسين يا باشمهندس، عايزين فيها شرح من جديد، لان انت شرحت لنا الاغلفه بس احنا عايزين اغلفه المدرسين اللي انت بتنزلها مؤخرا، تمام، مفيش عندي اي مشكله. باشمهندس احنا عايزين بعد اغلفه المدرسين عايزين بوسترات المراجعه النهائيه بتاعه المدرسين برضه، عينيا الاثنين يا باشمهندس، انت اللي باشمهندس وانا عينيا ليك، تمام. طب باشمهندس تالت طلب محتاجينه من حضرتك، معلش استحملنا وانا عينيا ليكم وهستحملكم وعلى راسي من فوق، وطلباتكم دي بتخليني فرحان ومبسوط على فكره. عايزين يا باشمهندس بوسترات السوشيال ميديا للمدرسين، وازاي نعمل بوستر سوشيال ميديا، تمام، مفيش اي مشكله. باشمهندس انت ما عندكش هديه لينا؟ لا يا باشا انا عندي هديه ليك، هحط لك شرح المنيو وتصميم المنيو وتصميم كام حاجه كده في اخر الفيديو كمان، يعني انت هتاخد فيديو حرفيا ايا كان الفيديو ده وقته قد ايه، انت لازم تفهم الفيديو ده. الفيديو ده بالذات لازم يتفهم ليه يا باشا؟ الفيديو ده في كارير كامل، في مجال كامل تقدر تشتغل فيه، تمام. وهو مجال ايه؟ مجال مخصوص بالمدرسين، من اغلفه، من عمل ديزاين داخلي، من عمل السوشيال ميديا، ديزاين السوشيال ميديا، من عمل بقى باقي الحاجات اللي انا هعرفها لك في اخر الفيديو، سيبك منها لو انت مش حابب تتعلمها، بس انا بقول لك خد كل حرف انا بقوله عشان انت اللي هتستفاد بيه بعدين، تمام. يلا بينا يا باشمهندس نبدا فيديو النهارده ونبدا نتكلم ونبدا نشرح. اول حاجه نبدا بيها وهي اغلفه المدرسين. اديني ثانيه افتح اغلفه المدرسين اللي انا اشتغلتها الفتره الاخيره هنا على الفوتوشوب ونبدا نشتغلها من الصفر، ومش هجيب التي اي اف اللي انا اشتغلت عليه، هشتغله معاك من الصفر، من اول داونلود الملفات واقول لك جبتها ازاي لحد ما طلعت الديزاين النهائي. يلا بينا نفتح ورقه A4 فاضيه ونبدا نشتغل، عشان نبدا بقى بعد ما فتحنا الورقه A4 بتاعتنا نروح نجيب الديزاينات اللي خلصانه ونتفرج عليهم ونشوف هنعملهم ازاي. يلا بينا يلا بينا. طيب يا شباب كده انا جبت العينات بتاعتي، لو خدت بالك في 4 ملفات اتفتحوا فوق اهمت، 4 صور، تمام. انا ما حبيتش ان انا اجيب ملفات التي اي اف مع العلم انها عندي، بس هشتغل معاكم من الصفر. يعني يا باشمهندس مش تعمل لنا غلاف واحد وبس، لا يا باشا غلاف واحد ايه، احنا مش جايين هنا نهزر، احنا هنعمل 4 اغلفه. طب يا باشمهندس انت بتعمل الغلاف وش وظهر، هو انت ازاي فاتح ورقه A4؟ اقول لك بقى اصبر عليا، لان دي فيها تكنيك كبير قوي لازم نمشي عليه، تمام. قبل اي حاجه انا محتاج تحط في دماغك دلوقتي او في ورقه قدامك تكتب الكلمتين دول. الاي 3 هي ضعف الاي 4. يعني ايه ضعف الاي 4؟ يعني ورقتين اي 4 جنب بعض، حط لي ورقتين اي 4 جنب بعض، انت كده عملت ورقه اي 3. اكتب لي المعلومه دي عندك عشان نبدا نتكلم فيها في الاخر، اوكي. يلا بينا نبدا. اول غلاف معاك واللي ده، يعني ده والغلاف التاني اللي هو ده، دول عملوا قلبان كبير قوي، ودول سبب ان ناس كتير تطلب مني ان هي تتعلم الشغل ده اتعمل ازاي، مع العلم ان انت لما تشوف دلوقتي التنفيذ والله العظيم هو من اسهل الشغل اللي ممكن يتعمل. واتمنى اتمنى اتمنى ان انت ما تبخلش على اي حد في المجال لو لسه بيتعلم وحابب يتعلم حاجه زي دي، ابعت له الفيديو، مش تخسر حاجه، تمام.
وبعد كده غلاف التالت، وبعد كده الغلاف الرابع بتاعنا. تعال نتكلم عن غلاف ونشوف اتنفذ ازاي، تمام، وايه المراحل اللي احنا مشيناها فيه. تعال نبدا باول غلاف معانا وهو اخر غلاف احنا اشتغلناه. تعال نبص للصوره. انا عايزك تبص للصوره الاول وخد 3 ثواني ركز فيهم كده وفكر الصوره دي متكونه من ايه. وعايزك قبل ما الفيديو يكمل تقوم جاي كاتب تحت في الكومنتس او تكتب عندك في جروب الواتساب اللي انا عامله للشباب بتوع الكورس المدفوع، اكتب لي انت فسرت الغلاف ده ازاي من قبل ما تسمع الشرح بتاعي. تمام، وقف الفيديو دلوقتي وانا هصبر معاك 3 ثواني وارجع اكمل الشرح. انا هفترض دلوقتي ان انت وقفت الفيديو وكتبت الكومنت بتاعك او كتبت الرساله بتاعتك على الواتساب، وتكتبها بالتايم اللي انت واقف عنده في الفيديو بعد اذنك عشان اعرف انت واقف فين. كده كده في اليوتيوب هو بيبان لكن الواتساب مش هيبان، عشان ايه؟ جو النصب ده انا عارفكم، بسم الله ما شاء الله بتعشقوا النصب. تعالى يا صديقي نبص على الغلاف. اول حاجه لو خدت بالك انت هتلاقي بالك في باك جراوند ورا فيها كره ارضيه، تمام، والباك جراوند لونها ازرق. طب انا اجيب كره ارضيه لونها ازرق منين؟ لا استنى عليا خالص. تعالى انا وانت الاول، الغلاف ده ماده جيولوجيا. تعالى انا وانت الاول نفتح فري بيك ونبدا نتعامل واحده واحده. هنتعامل بالعقل خالص لكن انا لسه اول مره نفتح فري بيك. هكتب هنا معاك هنا كده، تمام، ثواني بس اعمل كونتينيو بالايميل بتاعي. هكتب معاك هنا كده جيولوجيا، تمام، بالعربي خالص اهوت، لا فيها صعوبه ولا فيها اي حاجه. جيو، تمام، لوجيا. ثواني اهو، واعمل سيرش. السيرش بتاعي هيعمل سيرش حاليا هيفتح لي الاشكال دي كلها. انا ما يهمنيش كل الكلام ده. قلنا يا شباب احنا عايزين صور معموله بالاي اي، نعمل ايه؟ انزل يا باشا على اي اي جنريشن من على الجنب الشمال من موقع فريبك وقول له اونلي اي اي جنريشن، هيفتح لك الاشكال دي. تعالى هنا وقول له الليسنس بتاعتك، قول له انا عايز الحاجه الفري بس، ما تشوقنيش بحاجات حلوه وهنا تكون مدفوعه. ويبدا اسكرول معاك واحده واحده عادي جدا، اسكرول لحد ما تشوف الصوره المناسبه ليك. انا بسكرول حاليا عادي جدا وبدور في الصور، تمام، لحد ان شاء الله لما نوصل الصورة اللي انا اشتغلت بيها. انا عملت سكرول كتير جدا، وهنا الفكرة كلها في ان انت ازاي تدور على صورة مناسبة وتاخد وقتك فيها. الوقت كله يا شباب مش في التنفيذ والله، على قد ما انت تجيب الماتيريال. تمام، افضل انزل براحتك جوه فريبك ودور، وانا قاصد ان انا اخليك تدور معايا، ما اجيبلكش الصور جاهزة من عندي واقول لك يلا ننفذ عشان ما تبقى عارف انت هتجيبها منين. تمام، والكلام ده هينطبق على اي مادة علمية عايز تكتب اسم الحاجة ودور براحتك. تمام، انا ممكن هنا مثلا هدور عشان ما ادورش كتير، اقوم انا عامل بقى زي ما انا عملت، اقوم جايب كاتب هنا ايه، اقوم كاتب هنا ايرز، تمام، اللي هي ارض. تمام، ثواني فين الاتش كده. هبدا الاقي الاشكال دي وادي الشكل اللي انا جبته. انت شايف الشكل اللي انا جبته؟ هتيجي تقول لي لا يا باشمهندس استنى بس تضحك عليا ولا ايه؟ انت عندك هنا ازرق هنا اصفر، لا تعالى نداونلود. تمام، وانا كده كده عامل داونلود من الاول. تعال نخش يا باشا انا وانت على الفايلات اللي عاملها داونلود اهو. الشكل اهو فين؟ الشكل كان هنا في المكان دوت. وادي يا صديقي العزيز ده الشكل اللي احنا اشتغلنا بيه. تمام، تعال بص معايا في قلب فري بيك نفس الشكل يعتبر متقارب. هو ممكن تلاقي الشكل اللي انا جبته ده من هنا برضو لان انا جايبه برضو بنفس الطريقه. تمام، ثواني برضو عشان كل المصداقيه الشكل برضو يكون قدامك اهو. الشكل اهو، تمام، نفس الصوره، قارن الاتنين ببعض نفس الصوره. تمام اهو. الفكره كلها في فرق درجات اللون، مفيش فيها اي مشكله خالص، تقدر تدور بقى انت براحتك لحد ما توصل لها. تمام، هجيب الشكل بتاعي اللي انا قلت عليه ده وادخله معايا على الورقه الاي 4. انا داخل على الاي 4 حاليا، هحط الورقه حاليا كده. انا جه العميل وهو بيتكلم معايا الاستاذ المحترم قال لي انا لازم الغلاف بتاعي يمشي على درجات الازرق، وهو شرط الشرط ده. طب انا دلوقتي الصوره دي درجات اصفر مع اخضر ما فيهاش ازرق خالص. تعالى بقى بص التركه اللي احنا اشتغلناها. هنيجي نعمل ايه؟ هندخل على علامه اللي هي الدوريه اللي مقسومه نصين اللي احنا قلنا عليها ديت المسؤوله عن الماتيريال الاضافيه. تمام، هنيجي ندوس هنا كده ونيجي نقول سوليد كلر، واجي هنا في السوليد كلر اختار درجه من درجات الازرق. شوف من اخر مره انا كنت شغال درجه الازرق موجوده، وهي من درجه الازرق واجي في بليند مود واختار كلر. بص معايا كده احنا قلبنا الشكل بالظبط. هاجي هنا ممكن بقى العب في درجات اللون لحد ما اوصل للدرجه اللي انا عايزها اللي انا اشتغلت بيها على الغلاف بتاعي، وابدا ادرج اللون لحد ما اوصل للدرجه اللي انا عايزها. لو خدت بالك نفس درجات الالوان مفيش اي اختلاف خالص. انا ممكن اكون هناك مغمق اللون حاجه بسيطه وهنا انا سايبه فاتح شويه، مفيش فيها اي مشكله خالص. انت العب بدرجه اللون لحد ما توصل للدرجه بتاعتك اللي انت شغال بيها. وانا دي الدرجه اللي انا كنت شغال عليها، دي درجه من درجات الازرق، لازم اخد بالي ان انا شغال على الدرجه دي. تمام، وهتاخد الكود بتاع اللون ولازم تحفظ كود اللون معاك. ليه يا باشا؟ لان شغلك كله هيعتمد على نفس الكود. تحط الكود هنا وتسيبه عشان يكون معاك في بالة اللون، عشان كل الشغل بتاعك هيكون على نفس درجه اللون دي. تمام، زي الفل. تعال نبص انا وانت قبل ما هشتغل وقبل ما احط ايدي في اي حاجه. اول حاجه قفل لي اللايرين بتوع الباك جراوند. هتقول لي ليه؟ هقول لك يا باشمهندس عشان وانت بتحرك ما يتحركوش معاك، وده اللي انا عايزه. بعد كده يا باشا
خش لي على قائمه فلتر، على قائمه فيو. تمام، من قائمه فيو اعمل نيو جايد لاي اوت. الشباب المحترمه اللي عارفه يعني ايه نيو جايد لاي اوت قول يا باشا ايه نيو جايد لاي اوت، بيعمل ايه وايه لازمته. 3 ثواني. هفترض حاليا ان انت قلت يعني ايه نيو جايد لي اوت. نقول للشباب اللي بتتفرج علينا لاول مره يعني ايه نيو جايد لي اوت. نيو جايد لي اوت ده عباره عن لاينات وهميه، دي مش هتطلع في الديزاين في الاخر، دي وهميه. ايه لازمتها بقى يا باشا؟ دي حاجه احنا في لغه الطباعه بنقول عليها مسافات الامان. يعني ايه مسافات الامان يا باشمهندس؟ مسافات الامان دي بنعمل حسابنا ان احنا لو طبعنا اكتر من نسخه جنب بعض بنسيب مسافات امان، عشان لو لا قدر الله المقص اللي بيقص الورق راح على اليمين، راح على الشمال، راح على من فوق، راح على من تحت، الورقه ما يطرش منها اي معلومات اساسيه. يعني يا باشمهندس من الاخر انا بقولها لك، اي حاجه معلومه اساسيه مهمه تخليها جوه الامان. تمام، وهفرق لك الشغل ده واحنا شغالين. طيب يا باشمهندس انت عندك هنا انت معلم على الميرجن وعندك هنا بالسنتي، طب انا عندي بالبيكسل وعايز احولها سنتي زي عندك يا باشمهندس. سهله جدا، خش لي يا باشا على الرولر، لو مش ظاهره عندك اعمل كنترول ار عشان تظهر عندك، ودوس كليك يمين على الرولر واختار لي سنتيمتر. بعد ما تختار سنتيمتر هتدخل جوه الفيو نيو جايد لي اوت، هتلاقي اتعلقت معاك سنتيمتر. زي الفل زي الفل. نبدأ نبص للغلاف اتكون من ايه تاني. في صورة بتاعت شخص، تمام، وفي لوجو وفي كلام، تمام، وفي كلام ده انا مش عارف اتعمل ازاي، وده اللي مشتتني يا باشمهندس وعايز اعرف انت عملته ازاي. عينيا ليك يا باشا، انت قلب الباشمهندس من جوه، هعرفك كل حاجه. تعالى نمشي سنه سنه. اول حاجه انا سايب مكان ابيض تحت للداتا بتاعتي اللي انا بكتبها. هعمل ايه؟ هاجي هنا كده بالريكتانجل تول واعمل ريكتانجل ابيض تحت في المكان ده كده، تمام يا باشا، وابدا اعمل الريكتانجل بتاعي اخليه ابيض. اهم حاجه اهم حاجه، وابدا انزله. طب يا باشمهندس ده الريكتانجل خارج بره الامان. يا باشا انا قلت لك اي معلومه رئيسيه هي اللي تكون جوه الامان، لكن الريكتانجل ما يخرج بره عادي، انا ما عنديش مشكله، لانه كده كده هيبقى في الطرف، اتقص ما اتقصش هو ابيض مش هيفرق معايا في حاجه. تمام. طيب يا باشمهندس ايه تاني؟ ده كده المكان اللي انا سايبه للداتا بتاعتي، سيبه لي دلوقتي ما تكتبش عليه اي حاجه، سيب لي الداتا للاخر. تعال نشوف الصوره بتاعت الراجل دي، لان دي اللي عامله نوش اتجابت ازاي والكلمه دي اتكتبت ازاي. هنلاقي الاتنين، اصبر واحده واحده هنوصل. تمام، معلش اني بتكلم بسرعه، بس انا بتكلم بسرعه عشان مش عايز اطول لك الفيديو وعشان انت ما تملش مني وتزهق. تمام. تعال نخش انا وانت على فري بيك زي ما كنا. هنيجي نكتب هنا كده، ثواني معلش يا شباب. هنيجي هنا في فري بيك ونفس الاونلي اي جنريشن ونفس كل حاجه. هاجي مجرد ان انا اكتب بدل ايرث هقوم كاتب هنا كده جيولوجيست. تمام، هكتب قبلها كارتون. تمام، ليه كارتون؟ عشان يكون بشكل كرتوني. تمام، واكتب جيولو. تمام، جيست، وقت اعمل كده. بص يا باشا اهو، الراجل طلع لك قال لك انا هنا. في ميزه جميله بقى دلوقتي ضافت في فريبك جميله جدا، ريحت عليا شغل كتير قوي. هاجي هنا اقف في الشكل ده واختار ريموف باك جراوند. شوف بدل ما انا كنت باخدها عندي على الفوتوشوب واشيل الباك جراوند انا بقى سيلكت سبجكت والكلام ده كله واعدل الاماكن اللي ما اتمسحتش، لا يا باشا، دوس زرار هيشيل لك كل حاجه. بص معايا كده، اديله فرصته. الصوره بتاعتك نازله من غير باك جراوند، مفيش فيها اي لون ابيض موجود. لو دوس داونلود هينزل لك بي ان جي. هو بيقول لك اهو انا هنزل لك كده مش جي بي جي، لا ده انا هنزل لك بي ان جي. تمام، تنزل معاك الصوره بنفس المنظر اللي انت هتلاقيه هنا دوت اهو. دي بي ان جي اهيت، ما فيهاش اي مشكله خالص. دي نفس الصوره اللي انا لسه موريها لك. خد لي الصوره يا باشا، ادخل لي على فوتوشوب وحط لي الصوره بتاعتك، وسطن لي الصوره في نص الشكل بالظبط، وظبط لي حجمها. اهم حاجه الحجم، مع انها تكون ماسكه سنتر في الشيب بتاعك. وابدا اسنترها بالشكل ده كده. انا عملت الصوره بتاعتي كعنصر رئيسي. تمام، اكبر حاجه بسيطه وابدا اسنترها من جديد بالشكل ده. تعالى بص معايا باشمهندس، سيبك من كل الكلام ده، انا خلاص انت راجل زي العسل وعرفتني كل حاجه حبيب قلبي. انا عايز اعرف الكتابه دي انت عملتها ازاي. انا مش هخرج من الفيديو الا لما تقول لي الكتابه دي اتعملت ازاي. يا باشا سهله سهله خالص. نفس بريبك اللي انا شغال عليه، شيل لي كلمه اونلي اي جنريشن من السيرش بتاعته. تمام، وتعالى هنا قوم كاتب لي 3 دي فونت ببساطه خالص، ونعمل سيرش. اتفرج يا باشا، انزل لحد ما توصل للفونت اللي انا اشتغلت بيه. هطلع لك الفونت دلوقتي وهوريهولك. تمام، فين الفونت؟ دور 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 دور، هتقوم واصل له دلوقتي حالا. هو كان في البيج التالتة انا فاكر، كان في تالت بيج اللي هي ديت، ان شاء الله هلاقيه دلوقتي. تمام تمام، ندور في الرابعة طيب عشان هو مش ظاهر في التالتة. هننزل شوية شوية بسيطة. هو تقريبا زقوه شوية، يعني في فونتات نزلت جديدة فزقته شوية رحلته، بس هنجيبه مش هيجري مننا يعني. بص معايا، هو جود فايبز، هو نفس جود فايبز دوت بس بشكل تاني. يعني انا ممكن ادخل على المطور نفسه هجيب الفونت من عنده اهو. شفت الفونت فين؟ هنا اهو، الفونت عند المطور جوه هنا اهو.
هو ده يا باشا الفونت اللي انا شغال بيه. تعال نبص على الفونت كده اهو. تمام، هتقول لي يا باشمهندس ده بني والتاني ازرق. تعالى يا باشا، الازرق بتاعه هنا مع جود فايبس برضه هتلاقيه موجود اهو. اهو ويل دون اهي، نفس الشكل نفس كل حاجه. داونلود يا باشا وتعالى معايا. انا كده كده عامل له داونلود قبل كده، هدخل هلاقيه هنا كده اهو. هو نفس الشكل بالظبط، ويل دون بنفس الكلام. الدنيا سلسه، سلسه خالص. هتدخل هنا يا باشا، تمام، هتعمل سيلكت. طبعا لازم الفونت يكون عندك، والفونت اسمه اهوت، اسمه ظاهر فوق لاكست جاي. تمام، وهتلاقيه كده كده عندك في قلب لو مش موجود عندك على الجهاز لما تيجي تدوس عليه هيطلع لك الاسم بتاع الفونت وانت بتعمل. تمام، اكتب هنا ايه جيو. تمام، هاجي هنا اكتب كلمه جيو واكتب تحت الشامل. تمام، هتيجي تقول لي يا باشمهندس ده الفونت طالع بره. عادي جدا، هجيب الكروب تول وابدا اوسع المسافه. طب ليه يا باشمهندس انت بتوسع المسافه؟ عشان يا باشا انا بصيت في الديزاين بتاعي ولقيت ان الكلمه واخده حيز صغير جدا، فكده كده لما اوسع عادي جدا وادوس كنترول اس انا كده عملت ال 3 دي بتاعي. هاجي ابص هنا يا باشا. تمام، طب انا لقيتها طالعه بره، نفس الحكايه، الكروب تول وسع المسافه لحد ما الكلمه كلها تظهر معاك اهو. بس كده انا كده يا باشا ظهرت الكلمه معايا. تعالى هتقوم عامل ايه؟ هنعمل الاتي، هنقفل الباك جراوند. تمام، وهنقفل الاكسبلين. الاتنين دول احنا لازم نقفلهم عشان ما يظهروش معانا. قبل ما تاخد التكست افكت بتاعك اتاكد انك قافل الشادو بتاعه، عشان احنا مش عايزين الشادو، احنا عايزين الكلام نفسه من غير الشادو. وهاجي هنا هسلكت كل اللايرز دي، كنترول شيفت الت اي. هتيجي تقول لي طب ليه يا باشمهندس؟ عشان يطلع لك نسخه من الفونت بصيغه صوره. بص اديله 3 ثواني بالظبط. تعالى كده اهو، طلع لي لاير تانية فيها الفونت بصيغه صوره. هاخد الفونت بتاعي واروح على الكتاب بتاعي وابدا ادخله اهو بالشكل اللطيف دوت، وابدا اظبط الكلمه بتاعتي بالحجم بتاعها المظبوط اهو بالشكل ده. طيب يا باشمهندس كمل لي بقيه الخطوات، الكلمه هنا شكلها احسن. تمام، تعالى يا باشا اكمل لك بقيه الخطوات وانا هسيبك دلوقتي. انا مش هسيبك دلوقتي، هاجي هنا دبل كليك وادخل جوه اللاير ستايل. اللاير ستايل دي اهم حاجه لازم تاخد بالك منها. هاجي هنا اعمل ايه؟ هي خطوه واحده، اخش على ستروك واختار الستروك ابيض. تمام، واكبر حجم الستروك بتاعي. وادي يا باشا كلمه جيو الشامل اللي انت حسيت ان هي متعوب فيها 3 ثواني بالظبط احنا عملناها. تمام، عشان تبقى عارف ان الدنيا لطيفه. وادي كده يا باشا هنا هو دخلنا الكلمه تحت. ممكن انا اصغر الكلمه سيكه بسيطه عشان انا حاسس انها كبيره جدا. تمام، وابدا اظبط المكان بتاعها واجي على الستروك اقلله شويه بما اني صغرت الكلمه بالشكل اللطيف دوت. واجي هنا هعمل ايه؟ هعمل ريكتانجل جديد بنفس اللون اللي انا مسيفه فوق كده عشان اكتب ايه؟ اكتب اسم السلسله، وابدا اتاكد ان الريكتانجل جاي في نص صفحه بالظبط. تمام، واجي هنا ابص على اسم السلسله بتاعتي كان اسمها ايه؟ كان اسمها جيول شامل. هبدا اجيب التكست تول واكتب جيول شامل. تمام اهوت، واكتب جيو الشامل. طيب يا شباب، عشان في ناس كتير هتسألني تقول لي يا باشمهندس عشان اللي هيحصل دلوقتي الفونتات اللي انت هتستخدمها مش موجودة عندنا. يا باشا انا قلت للناس اللي معايا في الكورسات واللي مش معايا الفونتات اللي عندي كلها موجودة في المكتبة اللي انا حاططها على درايف، حجمها فوق ال 50 جيجا. تمام، هم عبارة عن 3 مكاتب، كل مكتبة بسعر منفصل. تقدر تاخد مكتبة، تاخد 2، تاخد 3، انت حر، دي بتاعتك انت على قد ما انت عايز تاخد. والمكتبة سعرها رمزي جدا، تقدر تسأل عنها على رقم الواتساب اللي هيظهر لك حاليا. تمام، انا جبت الكلمه وظبطتها، هبدا اخد الريكتانجل وامده لحد ما اوصل لاخر الكلمه بالشكل ده. تمام، وهاجي هنا على الكلمه وابدا اعمل لها ستروك باللون نفس درجه اللون اللي انا شغال بيها اللي هو ايه؟ اللي هو الدرجه دي. هاخدها كده بالاي دروبر وابدا اشتغل بيها واقلل ستروك حاجه بسيطه، وابدا اجي اعمل لاير فاضيه فوق الريكتانجل واجيب البراش تول بتاعتي ومعايا نفس درجه اللون. هبدا اظبط الحواف اللي مش متظبطه بسبب الستروك، يعني الاماكن دي كلها كده لازم تتظبط. تمام، الحاجات الصغيره دي، شايف الحاجات الصغيره دي بتفرق، خلي بالك جامد قوي. انت هتقول لي يعني هو حد هيركز معاها؟ لا، هتفرق وهتفرق ما بين مصمم بيشتغل وهو واخد باله من الشغل بتاعه بيكلفه، ومن واحد بيكروت الشغل. ما تكروتش الشغل عشان شويه ملح، ما تبوظش الطبخ عشان شويه ملح. تمام، يبدا يديك المنظر ده. هتيجي تحت تحط رقم الواتساب والاسم وبس كده، انت غيرت الوش. عايز تعمل ايه؟ عايز تكتب كلمه الصف الثالث صح؟ تعالى يا باشا اقف لي على اخر لاير اللي هي التكست، وهات لي ريكتانجل تول بنفس درجه اللون برضو، حطه لي في الجنب هنا كده، واسطن لي الريكتانجل بالشكل اللطيف ده. تعالى هنا الغي لي اللينك بتاعها عشان يعمل لك الراوند من طرفين بس، وتعالى على الطرفين واكتب لي 50 وتحت 50 بس كده. ادي ده الشكل اهو. وهكتب هنا كده، هجيب التكست تول بتاعتي اللي هي التكست دوت، واخليه بدل جيو الشامل اخليه الصف. تمام، الثالث اهوت، الثانوي. ثواني نبص على الكلمه عشان نشوفها كامله ولا لا. الثانوي
بالظبط كده. وهاجي اغير التكست عشان طبعا التكست ده ما ينفعش ككتابه للسنه الدراسيه. ممكن اخد تكست زي ده كده مثلا، اللي هو ناصر ريجولار، او ممكن اخد الناصر اللي هو البولد عشان البولد برضه شكله اتخن شويه. وابدا اعمل كنترول تي واعمل فليب 90 درجه عشان الكتابه بتاعتي تتلف بالمنظر ده. انا عايز الكتابه تكون باينه العكس، هعمل فليب هوريزونتال. تمام، تبقى بالمنظر ده. ثواني، لا مش هوريزونتال، فليب 180. معلش يا شباب عشان بس اتلخبطت في معلومه زي دي. تمام، وابدا اظبط الكتابه على قد الريكتانجل بالظبط. وهاجي اقفل الايفكت الستروك وارفعها فوق الريكتانجل بالمنظر اللطيف دوت اهي. وممكن بقى خطوه تجميليه، ودي اللي انا عملتها في الكتاب لو انت اخدت بالك، هتيجي على الريكتانجل نفسه وهتعمل له دروب شادو عشان يبقى عنده شادو خارج بره، بس حاول تظبطه عشان ما يبقاش شكله كبير قوي كده. تمام، وتظبط الديستانس بتاعته، تظبط الحاجه بتاعته عشان يبقى شكله لطيف مش شكل رخم بالمنظر اللطيف دوت. حط بقى اللوجو، حط اللي انت عايزه، بس كده. انت متخيل ان الغلاف اللي انت منبهر بيه احنا عملناه في حوالي مثلا 15 دقيقة؟ يعني ربع ساعة كله على بعضه كان خلص من الداتا اللي احنا جمعناها من كل الكلام دوت. بس خلي بالك، وبقولها لك تاني اهو، بحذر عليك تاني، الداتا ان انت تجيبها خد وقتك فيها براحتك خالص، لان انك تجيب الداتا يعني هو اكبر خطوه واكتر خطوه بتاخد وقت. هي دي الحاجه اللي انت لازم تتوخى فيها الحذر، وتاخد الوان ماشيه مع بعضها متناسقه. ما تجيبليش لون ازرق وتقوم حاطط لي عليه لون احمر على لون برتقاني، مش هتمشي مع بعض. درجات اللون مش هتمشي مع بعض. حاول تخلي درجات الالوان بتاعتك كلها مريحه للعين عشان الديزاين بتاعك يكون كويس، مش بالبهرجه ومش بكتر الشغل اللي في الغلاف. مش كتر ما مش يعني مش كل ما تكتر الاليمنتس في الغلاف او في ايا يكن ايه الحاجه هنبص للحاجه وهنعجب هننبهر بيها. لا خالص، مفيش حد قال لك المعلومه دي، واللي قال لك المعلومه دي يبقى غلطان لو قال لك الكلام دوت. اقل حاجه تقدر تعملها تخلي الشكل متناسق. اهم حاجه ان انت بعد ما تخلص تبص للحاجه بعينك، مريحه عينك ولا لا، وخدها اعرضها على الموكابس. ونفس الموكابس اللي انا بشتغل بيها هتلاقيها في قلب المكتبه اللي انا حاططها على الدرايف اللي انا بقول لك عليها، ومش بسوق ليها، بس هي الحاجه دي تستاهل فعلا. وبدي لك الحاجه دي بربع القيمه، بربع ايه ده، بواحد من 10 من قيمتها. المكتبه تمنها فوق ال 10000 جنيه، وفيها فونتات انا مش هتكلم عنها، انت هتيجي تشوفها بنفسك. تمام، لان احنا شارينها من مواقع ومن اشخاص، ومش هقول ايه اسامي الفونتات ديت عشان ما ندخلش في نقاشات كبيره. تمام، يلا بينا نخش على الظهر بتاع الغلاف ونبدأ نتكلم عنه. طبعا كده وش الغلاف بالنسبة لك انتهى. جمع لي كل يا باشا الكلام دوت. تمام، وابدأ اعمل لي منه نسخة. يعني ايه؟ يعني هنا كده انا هعمل كنترول اس، تمام، وهسيبه باسم، وهاجي اعمل بعدها كنترول شيفت اس واسيبه باسم جديد عشان يبقى معايا نسختين، نسخة بالشكل ده ونسخة بعد ما اشيل كلمة جيوش شامل واشيل كل الكلام ده تكون التانية ظاهرة. لما امسح الريكتانجل وامسح الكلمة دي مثلا وامسح دي وامسح الكلام اللي فوق ده تكون الكلمة التانية برضو موجودة معايا. تمام، هعمل ايه؟ لو خدت بالك من الظهر العميل جه عمل تعديل بسيط وقال لي انا عايز حاجه تدل على الجيولوجيا، فانا شلت الراجل ده. تمام، وقمت جايب له بركان، قمت داخل عامل ايه، كاتب هنا يا باشا جايب اونلي اي اي جنريشن، نفس الحكايه. تمام اهيت. وهاجي اغير الكلام هنا كده. الموقع وقع ولا ايه؟ لا مش طالبه. هكتب هنا كده فولكينو. تمام، اهو كرتون. تمام، فولكينو بالمنظر ده. وهاجي هنا اقوم قايل له اونلي اي اي جنريشن، هيقوم طالع لك البركان دوت، ويطلع لك كذا بركان تانيين. اختار الشكل اللي يعجبك. طبعا انا قلبت لحد ما وصلت للشكل اللي انا جبته دوت. يعني الشكل ده انا لقيته هنا كده كان تقريبا لوحده، برضو كان معروض لوحده، هلاقيه لك دلوقتي لان انا جبته من نفس الصور دي. تمام، فضلت طبعا اقلب واسكرول كتير جدا، وانت سكرول وما تزهقش لان ده شغلك، خد فيه وقتك خالص براحتك. تمام، وفضلت اسكرول كتير لحد ما وصلت للشيب اللي انا محتاجه اللي انا شغال عليه واللي هو عجب العميل جدا. تمام، اسكرول براحتك خالص ودور، وهتوصل ان شاء الله للشكل اللي انت عايزه. هنفضل ندور مع بعض. تمام، لحد ما نوصل للشكل. طيب يا شباب، بعد تطوير كبير جدا، تمام، تدوير كبير قوي، وصلنا للفايل اللي هو اللي انا اشتغلت عليه. انا جيت على الصوره زي ديت وقمت جاي عامل ريموف باك جراوند، بس كده ده اللي انا عملته. بدات
بعد ما عملت ريموف باك جراوند بدات اخد الصوره بتاعتي ده، عملت لها داونلود كبي ان جي، هو عملها لي بالمنظر ده. ولو خدت بالك هتلاقي فيه عيب صغير الحته البيضه ديت. وقمت داخل جايب الصوره زي ما انا محملها اصلا قبل كده، ودخلت على الغلاف قمت عامل كده تمام، ومظبط الحجم بتاعها برضه عشان ما يكونش كبير، ووسطنت الحجم في نص الشاشه بالظبط. وجيت قمت عامل ماسك، وطبعا كل اللي معايا من زمان واللي في الكورس هيعرفوا يعني ايه ماسك وايه لازمته وبنشتغل عليه ازاي وكل الكلام دوت. تمام، اتمنى لو انت متابع جديد تهتم بالكلام ده وتبدا تدوس على نفسك لحد ما توصل وتتعلم الكلام ده، يا ريت، عشان الكلام ده كله مهم. ولو لقيت اقبال زي ما قلت لكم والله العظيم ثلاثة هنزل لكم فيديوهات باستمرار مجاني بدون اي تكلفه تمام خالص، وهشرح لكم فيها اكني بشرح للكورس المدفوع بالظبط. تمام. وابدا اجي يا شباب اشيل الحاجات البيضاء، الزيادات البيضاء دي كلها، حتى لو هشيل جزء من البركان بس جزء يكون اللي هو ايه مش باين، يعني زي الحمم اللي انا لسه قصصها دلوقتي دي هي شكل مش باين اصلا كده كده. تمام. وابدا اجي الحاجات دي امشي عليها بس بالراحه، اهم حاجه عشان ما تغوطش جوه الجبل. وابدا اكبر السايز وامسح باقي الابيض ده كله. تمام. وابدا امسح كل الابيض ده. هبدا الاقي البركان معايا بالظهر ده بالشكل دوت، واخد كلمه جيو دي ارفعها برضو واكبر السايز بتاعها بالمنظر اللي انت شايفه ده. وابدا اجي هنا كده واخد الجبل مع بعض، بس ثواني ارفع كلمه جيو لحد ما اوصلها لحد اول الجبل كده بالشكل ده، واخدها هي والجبل وابدا اوسطنها في نص الغلاف بالظبط بالمنظر الجميل دوت. هنيجي نبص ايه تاني اللي موجود في الظهر، هتلاقي الاتنين كيو ار كود، وانا عرفت الشباب بتوع الكورسات ازاي تعمل الكيو ار كود، وده مشروح في فيديو وكان مشروح على اللايف اللي احنا بنطلعه على الفيسبوك. لو انت مش عندي على الفيسبوك يا صديقي العزيز وبيفوتك اللايفات، خش عندك على الديسكربشن بتاع الفيديو، هتلاقي اللينك بتاع الفيسبوك بتاعي واللينك بتاع الفيسبوك بتاع البيج. خش على بتاعنا ده الاساسي، سيبك من البيج حتى بتاعت الشركه لو مش حابب تدخل عليها عادي. اهم حاجه الاساسي لان انا بنزل عليه ستوريات فيها شرح، وبنزل عليه وبفتح فيه لايفات فيها الشرح برضو. تمام. فالكيو ار كودز انا شارحها كده كده قبل كده، فمش مش مهم ان انا اتكلم عنها دلوقتي عشان هتاخد وقت. تمام. هنيجي نبص لها، هاجي هنا او مصغر الشيب دوت واكتب كلمه هنفهم جيو هنقفل جيو، وطبعا لازم برضو اوسطن الريكتانجل اهم حاجه. هنكتب هنفهم. تمام. ثواني نكتب عربي هنفهم جيو. تمام. هنقفل جيو. وابدا اجي هنا كده يا باشا اختار الفونت بتاعي اللي انا هشتغل بيه، وطبعا انا كنت شغال بفونت ناصر بس ريجولار مش البولد. وابدا اجي اصغر الفونت بتاعي على قد الريكتانجل بالظبط. تمام بالشكل اللطيف دوت اهوت. وابدا اخد الفونت بتاعي وارفعه فوق مع الريكتانجل. تمام. وخلي بالك الشغل ده تقيل جدا، فعادي جدا ان جهازك يهنج. انا الحمد لله اللي مساعدني شويه ان الجهاز ده امكانياته عاليه، فانت ما عادي جدا لو الجهاز هنج منك وانت شغال، ما تحسش ان الدنيا مأزمه او تتعصب على الجهاز. الشغل تقيل وفيه ليارات كتير قوي، فطبيعي ان الجهاز يهنج. هاجي هنا هعمل نفس الخطوه اللي عملتها هناك، وادي ستروك بنفس الكلر بتاع بتاع اللي ورا الشيب اللي ورا، واجي هنا اعمل لاير فاضيه، واخد البراش تول بتاعتي واقفل الاماكن الفاضيه دي كلها. كل الاماكن دي اظبطها انا بقى بالبراش تول بتاعتي. تمام بالمنظر اللطيف ده. الموضوع على فكرة يبان لك هتبقى في الاول مع البراش تول ده هيبقى رخم، بس بعد كده هتكتشف ان هو موضوع مسلي جدا. وانا والله العظيم لما ببقى زهقان ببقى مستني اي شغل يجي عشان اقعد العب بالبراش تول كده. تمام. وخلي بالك الشغل اللي انا بعمله ده كله مش بجرافيك تابلت، ده بماوس، عشان بس ما تجيش تقول لي ما انت جرافيك تابلت مساعدك، لا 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 خالص، ده ماوس. تمام. واجي هبص هلاقي داتا العميل تحت كده يعتبر الغلاف بتاعه خلص، هرص داتا العميل والكلام دوت. طيب اللي هيسالني يا باشمهندس احنا عايزين نجيب شكل الواتساب والفيس والكلام دوت، شرحنا كذا موقع بي ان جي قبل كده واتكلمنا عنهم، وهو موقع زي بي ان جي وينج وده اكترهم واشهرهم، وقلنا ده اكتر موقع تلاقي عليه كل حاجه. هتكتب هنا كلمه واتساب. تمام. هيظهر لك اكتر من ايكون للواتساب، خد الايكون اللي تعجبك، ودي الايكون اللي انا بستخدمها معظم الوقت لانها بتديني مونو كلر واقدر اتصرف فيها براحتي، فالشكل بيبقى لطيف شويه. تمام. وبس كده يعتبر كده الغلاف الاول خلص. خش يا باشا حطه على الموك اب وخلاص كده خلص الشغل بتاعك. شوف غلاف يعني العميل ممكن يدفع فيه، خلي بالك انت لو كلمت العميل لحد 300 جنيه ويمكن فوق 300 جنيه مش هيقول لك لا، لان شكل الغلاف على فكره مميز جدا وعمره ما هيتكلم. انا يمكن عشان اعمل عروض فمقلل سعر الاغلفه لان انا عامل عروض وعشان بعرف انجزها بسرعه. تمام. فبحب ان انا في الوقت بتاع الموسم اقلل الاسعار عشان مراعاه للناس اللي عايزه كلها تعمل شغل. ويا ريت تتعلم نقطه زي دي في الموسم، ما تعليش السعر، لا قلله، عشان في ناس كتير بتبقى عايز تعمل شغل ومش لاقيه اللي يعمل لها الشغل بسبب ان التكلفه بتاعتها قليله. فانت قلل السعر بتاعك في الموسم عشان تقدر تجيب عملاء اكتر، عشان اللي انت هتعمله مع العملاء الغاليين هتعمله مع العملاء اللي بيدفعوا مبالغ قليله، وهتبقى خلص شغل اكتر، فيبقى عندك معرض اعمال اكبر، وانت بتسعى ورا معرض الاعمال مش بتسعى ورا الفلوس. تمام. كلنا بنسعى ورا معرض الاعمال عشان
عشان لما تيجي تكلم عميل تاني والعميل ده هيدفع رقم كبير، يبقى عندك شغل كتير توريه له، فساعتها هيبقى عنده الثقه ان هو يبعت لك الرقم، مش هيقول لك لا. زي العملاء اللي الحمد لله النهارده بيكلمونا بال 15 وبال 20000 جنيه، وما بيقولكش لا، بتقول له العربون بيقوم باعت لك، اصلا ممكن يبعت لك المبلغ كله كامل، لانه خلاص هو شاف منك شغل كتير وضامن ان انت في سوق العمل وناس كتير قوي بتشكر فيك. هي دي النقطه. ما تجريش ورا الفلوس، كل همك يبقى الفلوس، لا، خلي همك ان انت تكون معرض اعمال كبير تقدر توصل بيه لعملاء كبار. تمام، وان شاء الله ربنا يكرمكم كلكم. ده كده اول غلاف. يلا بينا خد لك بريك 10 دقايق، ويا ريت في البريك ده لو تقدر تخلص الغلاف دوت. تمام، وبعد كده تكمل الفيديو يا ريت، ويلا بينا نكمل بقيه الغلاف التاني او التاسك التاني. يلا بينا.